سلم بروحك وابثث في الصلاة صدى، سلم بروحك وابثث في الصلاة صدى، وادنه فإن الهوى لا يعرفن مدى. يا عاشقا من لذيذ الحب ليس له إلا الدعاء كغصن يستغيث ندى. قد هزه الوجد يوما من منابته لما زج المزن حتى أسبغت مددا. ماذا أقول بهذا القدس يا لغتي، وقد رأيت جلال الله حين بدا. إذ زارني رغم بعدي والنبي يرى أشد قربا إلى من كان مبتعدا. إن السكوت كلام في محاسنه، وأوشك الوصف فيها أن يضيع سدى. يا أم معبدة، هل من خيمة نصبت لكي أكون بها في هجرتي وتدا؟ حسان حسان، هب لي من لدنك نهى تفضلا، أو أعر هذا الفقير يدا. محمد محمد أزهر اللون البهي، ولن يلقى الجمال كمثل المصطفى أحدا. محمد أزهر اللون البهي، ولن يلقى الجمال كمثل المصطفى أحدا. صلب القناة مليح أبلج نضر، أكاد من نوره ألا أرى جسدا. في وجهه شمس تجري لا قرار لها، وقدر البدر في أرجائه صددا. سهل الخدود سهل الخدود أسيل، إن أطل سما في الوجنتين حياء يجتني رشدا. جبينه من نعيم كان متسعا، يمتد طولا وعرضا لم يقم أودا. وحاجباه قوي المنبتين، ولم يستضعفا قط إلا حين منعقدا. تقوسا في خشوع ما أزجهما، كأنما دون أجلى جبهة سجدا. أما العيون فحدث عن تكحلها، سكون ليل على أجفانها رقدا. يحفها طوق أهداب له وطف، كما تحف القنا جيشا بيوم فدا. دعج لها شكل أمس البياض به، يحنو على شفق في إثره اتقدا. تلك العيون الجميلات التي اتسعت، إن يغمضنها وإن ينظر بها حمدا. أشم أنف وأقنى، من تأمله يجد له من تجلي حسنه رصدا. حوى ضليع فم تمت وسامته، حلو الشفاه لطيف الشكل مقتصدا. مفلجا أشنب الأسنان أبيضها، إذا تحدث أسنى ضوءها البردا. وإن تبسم ما أحلى تبسمه، يعانق اليوم من صفو الحياة غدا. ذو لحية كثة تزهو بعنفقة، ترصعت لؤلؤا لم يغرها عددا. عظيم رأس ملم شعره رجل، والصبح في المفرق الوضاء ما هجدا. ممشط بالدجى المعهود أنجمه، فلا يكاد يرى إلا كما عهدا. مكمل جمل الرائي برؤيته، وفي ملامحه دين ونور هدى. ما البوح إلا لشوق قبل فرقته، مضى ليلبس مضن الخاطر البردا. يا شعر حسبي ما أنشأت منك، فقد كان الفؤاد على مرمى حروف ندا. من لمحة في صبيح الوجه، رق لها قلب الزمان فأرخى حولها الأبدا. رق لها قلب الزمان فأرخى حولها الأبدا. اللهم صل وسلم على رسول الله صلاة دائمة لا تنقطع أبدا. شرف بإلقاء هذه القصيدة وبكتابتها الشاعر عمر حسين المقدسي.